لا فامي بيان اون se retrouve nouvelle فيديو. اليوم غادي نعطيكم واحد الوصفه طاكوس ديال لاماس. دونك دابا نو اكسكيوز واحد كيقول لك في لاماس ما عنديش المعده باش ناكل لي كالوري اللي خاصينك. سمعوني غتنقول لكم طاكوس هيلتي. خلينا من دوك الطاكوس ديال الزنقه. عندك سورس دو بروتين كاليتي، عندك سورس ديال الدهون الصحيه كاليتي، وعندك سورس دو كاربس كاليتي. انا عندي 4500 كالوري في النهار. بهاد الطاكوس تنعاون راسي باش نوصل لي نومبر دو كالوري اللي خاصني. ما تنساوش عافاكم تابوناو واكو على داك الجرس. علاش؟ باش فوق ما نحط لكم فيديو توصلكم نوتيفيكاسيون وان بتي لايك. كاين الناس راكم عزاز وتنشوفكم اللي كيديروا لايك قبل ما تبدا الفيديو، وكاين الناس اللي كيديروا لايك حتى الاخر لا فيديو. بجوجكم راكم عزاز عليا. غير ما تنساوش الا عجبتكم في لا فيديو في الاخر لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك، واللي كي عزيز عليه يدير لايك من قبل لا فيديو ديروها. صافي توجور بليزير. تديروا لي ان سوتيان اللي هو كبير بزاف. غبت على يوتيوب شي عام ما حطيتش فيه بزاف ديال الفيديو. لي زابوني مشاو 28,000 واحد اللي غبرت. يوتيوب بغاو يعاقبوني، دونك حنا تنحاولوا نرجعوا هادشي شويه بشويه. لي فيديو عندك كيطلعوا شويه بشويه. اي سي غراس افو. تنشكركم بزاف. بركه من الهضره نديكم تشوفوا الطاكوس هذا. هاد الوصفه هادي غادي نبداو اللي غادي ياخذنا الوقت. غادي نبداو به هو الاول لو طون ندخلوا الفران عند ديك الساعه اتاكيو المعقول اللي هو لو طاكوس. دونك هاد الوصفه هادي لا سورس دو بروتين اللي غادي نديرو بها الطاكوس ديالنا غادي نديرو الدجاج. سوف كو الدجاج ما غاديش نديروه نابورت كومون، ماشي غادي نحطوه في المقلو غادي ندخلوه، غادي نزيدو فيه سورس ديال الكاز. خديت الشوفان طحنتو باش تجي بحال الطحين، زدت هنا شويه ديال الربيع، وعاد غادي نزيد المقادير الاخرين اللي غادي يعطوني شويه ديال الذوق لديك التخليطه ديالي. دونك هنا انا عندي بعدا غادي نبداو بلا باز اللي هي الملحه. غادي نبداو بواحد شويه ديال الملحه لواحد ما يكترش عشان بزاف باش ما تجيش مالحه بزاف. البزار حتى هو باش نعطيو واحد شويه ديال الذوق لهذا الشيء. كل واحد يدير على عينو ميزان. حنا المغاربه حنا خدامين غير بعينينا ميزاننا. السودانيه اللي بحالي تا هو كيموت على شحال سميتها الحار، وعزيزه عليا الثومه، تنموت على الثومه. دونك انا عندي انا ديجا الثومه مطحونه كيتباعوا هادو بحال هكا الثومه مطحونه. دونك غادي ندير حتى هي عيني ميزاني. فوالا دونك هاي التخليطه. انا هنا عندي بالنسبه للشوفان طحنت 100 غرام. تاخذوا بعدا بيضه تخليوها بيان سور بالصفر ديالها. دونك تاخذوا بيضه بحال هكا تخلطوها شي شويه. غناخذوا الدجاج ديالنا. دونك انا قطعته طويل بحال هكا، تقطعوه كيف ما بغيتو. هنا بالنسبه للدجاج عندي 150 غرام ديال الدجاج. تلوحوا في الصفر ديال البيض ديالك بحال هكا. من بعد تتعاود تلوحوا في التخليطه ديال الشوفان. ومن بعد الناس الا بغيتو تزيدوا مازال تطلعوا الكاز غتعاود تلوحوا عاوتاني في البيض باش تعاود دير ليه واحد لا دوزيام كوش ديال لا شابلور بالشوفان. وفيو كو حنا ما تنتقاداوش غادي نعاود نلوحها المره الثالثه في البيض، وغادي نعاود هاد الخدمه هادي كل طرف 3 مرات باش يعمر مزيان بالشوفان. غتاخذ مقله ولا خذ اللي بغيتي، المهم شي حاجه اللي غادي تدخل انت الفران. غادي تاخذ شويه زيت العود وغادي دير شويه هنايا، حيت هو اللي غادي على شنو غادي تحط الدجاج ديالك وغادي تخشيه نيشان الفران. فوالا دونك هو بالنسبه للدجاج. دونك عندنا هنا واحد 7 ديال الطروفه، بون نقولوا 6 ديال الطروفه حيت عندنا واحد جوج صغار ما عليناش. دونك بالنسبه للشوفان كيف شفتوها هو دونك 100 غرام ديال الشوفان كامله اللي درت هنايا شداتها لي هنايا. اون بليس دو سا اللي نسيت ما فكرتش فيه يلاه طاح لي في بالي ومازال خاصني نزيدو بالنسبه لي كالوري. جوج بيضات هنا زدت جوج بيضات باش نلصق هاد لا شابلور نلصقها في الدجاج. دونك هاد الدجاج هذا فيه ديجا لا سورس دو بروتين ديال الدجاج، وفيه سورس دو بروتين ديال البيض، وفيه سورس ديال الدهون الصحيه ديال البيض، وفيه سورس ديال الكارز بالشوفان ياك. فوالا دونك هادشي اللي قلت. غادي نديروه دابا في الفران. غادي نسولو شوميشه اللي مورا لا كاميرا شحال هنا من درجه 240 وي هذا كيتحرك 240 درجه اللي هنا في الفران. غادي نديرو هنايا شحال نورمالمون ديال الوقت؟ واحد 10 مينوت. اوكي دونك نتلاقاو من هنا واحد قسمين المغرب. واش كاين شي طاكوس بلا خبز الطاكوس؟ بالخبز الطاكوس وهو لا باز ديال هاد لاكوسيت، وهو اللي كياخذ تقريبا نص ديال لي كالوري. علاش؟ وغادي تشوفوا لي فالور ديالو سون تري انتريسون. دونك هادشي كامل غادي نبقى بالتليفون لي كالوري والكاربس. دونك بالنسبه للخبز واحد ديال الطاكوس عندك 300 كالوري في الواحد. بالنسبه للكاربس وتخيل معايا بالنسبه للكاربس عندك 48 غرام ديال الكاربس في خبزه وحده. بالنسبه للفات عندك 7 غرام ونص. وبالنسبه للبروتين عندك حتى هو 7 غرام ونص. وبالنسبه للسكر عندك غرام ونص ديال السكر. دونك علاش سي تري انتريسون تاخذ هذا؟ تقدر تاخذو اون بري ورك اوت اللي يجي لانديس غليسيميك ديالو شويه طالع. دونك اون بري ورك اوت مزيان تقدر تاخذو
طول النهار تاخذوا فوق ما بغيتي مي دو بريفيرونس تاخذوا قبل لونطرينمون بواحد ساعتين لو طون تهضموا سورتو كو الطاكوس هذا فيه 2000 كالوري شي على طاكوس مهور تبارك الله غدا عندي الليكز انا ما غناكلوش دابا غادي ناكلو غدا ان شاء الله غدا عندي الفخاد دونك غادي نوجد شي طاكوس اللي غدا غيخليني نهز لا شارج كامله ان شاء الله بالنسبه للاروسيت ديالي غادي نمشي على 3 ديال الخبزات دونك كي يعني 3 الخبزات يعني دوك الارقام اللي عطيتكم غنضربهم في 3 يعني شنو يعني غير بالنسبه للخبز ديال هاد الطاكوس غادي يكون فيه 900 كيلو كالوري كي دي 900 كيلو كالوري بلا ما نجي ندويو على الكاربز راكم تبارك الله غادي يكون عندنا اسيدي 144 غرام ديال الكاربز اللي غادي تكون عندنا في الطاكوس هذا التخليطه هذه كامله ما تندير لا صوص لا والو تنبغي ندير شويه ديال الفرماج بلون دونك تقدروا تاخذوا جبلي لايت ولا جبلي عادي خذوا اللي بغيتو انا تناخذ شويه ديال الجبلي عندي واحد 20 غرام ديال الجبلي اللي تناخذ وهي اللي تجي ندهن باش تعطيني واحد الذوق شويه ديال الفرماج حسبات تناكل الفرماج وما محتاج لا لاصوص لا والو فوالا دونك عندي 20 غرام ديال الجبلي اللي تندهن على لو طاكوس بلا ما دونك انا درت الدجاج في الفران غادي نتسنى بلا ما يوجد من بعد شنو نقدر ندير عندي هنا واحد 30 غرام ديال البطاطا حلوه الا بغيت نزيد عاوتاني لاصوص ديال الكاوز ديالي دونك 30 غرام شفتوها راه فريمون والو مي غير انا عزيز عليا ديك الذوق ديال البطاطا حلوه داك الذوق كيكون واحد شويه حلو هادشي مازال عندي هنايا واحد جوج بيضات بون هنا 3 ولكن وحده غادي ندير بها طاكوس واحد اخر اللي غادي ناكل دابا في لاكولاسيون وهاد الجوج هذا هما اللي غادي ناكل غدا ان شاء الله في الطاكوس ديالي دونك قسموا البيض فرانشمون كيف ما بغيتو بقى لي والو الصراحه اللي غادي نزيد هنايا عندي حتى واحد 30 غرام ديال لافوكا دهون صحيه سورس ديال اوميغا 6 اوميغا 3 مي اوميغا 6 مضروبه 15 مره اكثر من اوميغا 3 دونك داكشي علاش الواحد ديما تنقول لكم الا بغيتو تشوفوا المكملات الغذائيه ديما الواحد يفكر يشري في اوميغا 3 علاش حيت الواحد كيكونسومي اوميغا 6 اوميغا 9 اكثر من اوميغا 3 وباش الجسم ديالك يخدم كيف ما بغيتي يخدم خاص يكون ان ايكيليبر بين الاوميغا 3 والاوميغا 6 و 9 في الفران ناشف ما فيه والو دونك شويه زيت العود غير باش هادشي يطيب غادي نزيد هنا عندي لافوكا سورس ديال الدهون الصحيه حتى هي اي فوالا دونك لو طاكوس ديالي شفتو واخا هكاك فيه 2000 كالوري فيه بريسيزيمون 1972 كالوري ما فيهش بزاف لي زانغريديون اللي مطلع لي كالوري كيف قلت لكم هو هذا الخبز الطاكوس علاش حيت فيه الكاربس طالع بزاف ومزيان سورتو افون لونطرينمون مزيان الواحد يشارجي بالكاربس سورتو الكاربس يجي ديالو طالع تنسدو من الجناب فوالا اون فوا تتسد من الجناب تتجي من الفوق تتني هادي هكا وتتني هادي بحال هكا و تتجيبو لهنا فوالا دونك هادي من جهه وحده غادي نحاول ندير الجهه اخرى المهم شوف ديري عطوني واحد 5 دقائق نرجع نطوي هاد العجب هذا وانا معكم شوفوا تبارك الله هذا والله تتشدو تردعو مسكين طاكوس تقريبا 2000 كالوري هو دونك بالنسبه لي فالور نيوتريتيف انا غادي نعطيكم هادشي كامل عندي كلشي تنخدم بماي فيتنس بال دونك 1972 كالوري سمحوا لي بالنسبه للكاربز تخيل معايا الكاربز داكشي اللي الواحد كياكل في النهار كامل انا عندي في طاكوس واحد عندك 212 غرام ديال الكاربز بالنسبه للفات عندك 72 وبالنسبه للبروتين عندك 99 دونك انا بالنسبه للطاكوس كل واحد يقدر يديرو على حسب لي زوبجيكتيف ديالو ماشي بالضروري تخدم بثلاثه ديال الخبزه ديال الطاكوس تقدر دير غير خبزه وحده غادي تهبط لك كالوري بالنسبه للدجاج بلاصه ما دير 150 غرام غادي 100 غرام انا فاش كنت نسدو راه قديت نعاود نزيد داك الدجاج اللي كان بقى ليا دونك فوالا انا هذا اي مديرونج با نقدر ناكلو كامل علاش حيت بالنسبه كيف قلت لكم لي زوبجيكتيف ديالي يعني 4500 كالوري تناكل وبالنسبه للكاربز تناكل 535 غرام ديال الكاربز اللي تناكل في النهار دونك انا يلاه عندي 200 ما عنديش مي با نص فهمتي دونك ماشي مشكل بالنسبه للبروتين تناكل 250 غرام ديال البروتين دونك فريمون ماشي مشكل نقدر ناكلو حتى نتوما ادابتيوه على كيف ما بغيتو واحد فيكم يقدر يصوب طاكوس بالمقادير اللي بغا دونك انا عطيتكم اكزومبل ديال طاكوس هيتي تقدر دير فيه طون تقدر دير فيه اللي بغيتي انا غدا نقدر ناكل غير النص ديالو ونخلي النص من بعد دونك باش ما نتقلش عليا بزاف مي المهم راكم شفتوا طاكوس 2000 كالوري هيلتي بيان سور دونك مزيان لي زوبجيكتيف ديال اي واحد فيكم حتى واحد يكون فلاصيش يقدر ياكلو غادي غير قد الكاربز اللي خاصو الفات اللي خاصو البروتين اللي خاصو ميرسي انك تفرجتي حتى لهنا كيف تندير لكم في اي فلوغ غنخلي لكم واحد ليموتيكون هنايا هاد ليموتيكون بغيتكم ديروه ليا في ليسباس كومونتير باش نشوف شكون فيكم اللي كيتفرج حتى لاخر الفلوغ وبالنسبه للناس اللي كيسولوا ديما وشحال هادي ما دويتش عليها في لي فلوغ دونك لاينز اتليتيك لا نوفيل كوليكسيون راه خرجت شحال هادي نخلي لكم لو لين ديال لو سيت هنايا حتى يجيو اي حاجه سيروا وشوفوا لايف ستايل
راكم عارفين اوفر سايز داكشي اللي عزيز عليا. ثانكس على السبورت ديالكم، ان بتي لايك، بارطاجي لا فيديو اللي عجباتك، ونقول لكم ا تري بيتو ان شاء الله بون نوفو فلوق.